السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت ندير هاد الفيديو بالنسبة للناس اللي عندهم مشاكل في اللغة الفرنسية، بالأخص مشاكل في سميتو في القواعد ديال اللغة. وكاين واحد الكتاب كنت انا قريت فيه ملي كنت صغير زوين، كتعلم القواعد ديال اللغة الفرنسية مزيان. هاد الكتاب سميتو بلاد، واحد الكتاب ديال لي زيديسيون اشيت ادوكاسيون. هاد الكتاب هذا الواحد يلقاه في المكتبات، تقدر تمشي للمكتبات تقول لهم بغيت بلاد باغ اكزومبل سي بي سي او ولا شي حاجه. تقدر تلقاه. كاينين دي صحاب القديم، صحاب الكتب المستعمله، دي فوا تيكون عندهم. دي فوا كتلقاه حتى في مرجان تلقى هاد لي بلاد هادو. المهم هاد الكتوبه بحال دابا هاد بلاد سي بي سي او ان، كيفاش تيخدموا في الاول تيحطوا لك القاعده وتيحطوا لك دي زيكزارسيس دابليكاسيون، تمارين تطبيقيه. كتبقى ماشي بحال هكا، بحال دابا كتبدا في الاول باغ اكزومبل لورتوغراف، بحال دابا واحد الدرس ديال لورتوغراف تيحط لك القاعده وكيحط لك التمارين التطبيقيه باش الواحد كيطبق و اون ميم طون كيحفظ شويه. عاوتاني غتبقى ماشي غتلقى راسك واحد الوقيته كتخدم الغرامير، القاعده، التمارين التطبيقيه، كونجوغيزون تاهي قاعده، تمارين تطبيقيه، دايرين واحد البلاصه ديال الفوكابولير. المهم الواحد تيحس براسو انه كيتعلم القواعد ديال اللغه الفرنسيه. بحال دابا الانسان ولا بحال دابا القاعده جاتو شويه صعيبه، اشنو غادي يدير؟ غادي يحاول اما يستعمل واحد في الاول غادي خصك تستعمل واحد القاموس فرنسي عربي. بحال دابا هذيك الكلمه بالفرنساويه خصك تعرف المرادف ديالها بالعربيه، فهمتي؟ ولا تخدم جوجل تراديكسيون، ولا كان عندك باغ اكزومبل واحد التليفون ذكي، ولا كان عندك بيسي خدم جوجل تراديكسيون. بحال دابا واحد الكلمه ما عرفتيهاش ولا واحد لو فيرب ما عرفتيش، يعطيك شنو المعنى ديالو بالعربيه. انا النصيحه اللي نقدر نقول للناس اللي باغيين، المهم اللي باغيين يشريو هذا الكتاب هذا وباغيين يتعلموا القواعد، انا كنصحهم يبداو بالكونجوغيزون عادي، يبداو بلورتوغراف والغرامير وداكشي. المهم كتوبه ديال البلاد، المهم كاين هذا سي بي سي او، وكاين هذا سي او 2 يا ثالث ابتدائي، فيه الغرامير والورتوغراف والكونجوغيزون. انا في نظري بحال دابا الكتاب الاول حاولوا تبداو بالكونجوغيزون بعدا باش الواحد يعرف الازمنه، بريزون اللي هو الحاضر، فيوتور هو اش كيسميوه، فيوتور هو المستقبل، باسي ماضي. المهم يعرف الواحد شويه لي طون. بدا بكونجوغيزون بحال دابا يكمل بالغرامير والاورتوغراف، هذا تا هو فيه غرامير واورتوغراف. كونجوغيزون ديال سي او 2 قلنا المستوى الثالث ابتدائي. كاين هذا عاوتاني بلاد سي ام 1 سي ام 2 بلوس دو 500 اكزرسيس ديال اشيت، هادو كلهم ديال اشيت ادوكاسيون، فيه غرامير اورتوغراف كونجوغيزون. كاين هذا كور سوبيريور، هذا تيتسمى كور موين وهذا كيتسمى كور سوبيريور. كور سوبيريور فيه لورتوغراف، غرامير، كونجوغيزون وفوكابولير. سانكيام هي السنة الأولى إعدادي، والسنة الثانية إعدادي، والسنة الثالثة إعدادي. واحد ولا خدم بحال هاد الكتوبة هذا بعدا القواعد ديال اللغة الفرنسية، الواحد زعما غادي. وكاين هذا توطون هذا بحال قلتي واحد مجامع القواعد ديال لورتوغراف والغرامير والكونجوغيزون. ولا خدم الواحد غير هادو ديال هذا كيتسمى ديبيوطون، هذا سي 2 هذا كيتسمى موين. هذا شي واحد ولا خدم هذا بحال دابا يبدا شويه يقرا بحال دابا القصص، يبدا
كاينين كتب اخرين ديال اللغه الفرنسيه كيكون فيهم بحال دابا النص، وكيكون فيهم القاعده تا هو ولا لقى يشريهم. المهم ولا خدمتي هاد البلاد مع شي بحال دابا تقرا القصص ولا تشري كتب اخرين ديال اللغه، انا متاكد 100% ان النيفو ديالك في اللغه الفرنسيه غادي يتطور بزاف. ولكن الواحد خصو يحفظ القواعد. خص القواعد بحال دابا يتحفظوا، ماشي غتخدم التمارين وصافي. خص الواحد يحفظ القواعد. كان يلقى بحال دابا بنادم يدير فوتوكوبي باغ اكزومبل ديال بحال هاد بلاد سي بي سي، المهم دار فوتوكوبي ديال شي بلاد. واش يدير فوتوكوبي، يقطع القواعد بوحدهم يديرهم بوحدهم، ويقطع لي زيكزيرسيس بوحدهم يديرهم بوحدهم. هادوك القواعد اللي قطعهم بوحدهم بحال غادي يدير كتاب. غتمشي عاوتاني عند الفوتوكوبي بحال غدير كتاب غير ديال القواعد. دير واحد الكتاب ديال القواعد وتبقى كل مره تراجع القواعد. بحال هاد الشكل ديال هاد بليد تو طون هذيك مزيانه. وعاوتاني التمارين ديرهم بوحدهم، بحال دابا غيبقاو لك التمارين بوحدهم نتوما دير عليهم فوتوكوبي وتوما تخدمهم بوحدهم. بلا غتحاول في الاول انك ما تشوفش القواعد، حتى ولات تنسات عليك شي قاعده عاود شوف في هذاك الكتاب الاخر ديال القواعد. المهم انا كيبان ليا زعما اللي بغى يتامليورا، اللي بغى يتطور في اللغه الفرنسيه، زعما كاينين حلول. الواحد خصو يكون ما خصو يكون ذكي، خصو يخدم عقلو. راه كاينين حلول، وهادو بعد النوبات راه تلقاهم مستعملين كتب مستعمله، راه ما كتلقاش الثمن ديالهم غالي. وكاينين كتب اخرين حتى هما تقدر تلقاهم بحال دابا في مدينه الدار البيضاء. كاين سوق درب غلف كاين فيه كتب مستعمله. كاين واحد البلاصه في مدينه قديمه سميتها البحيره حتى فيها الكتب المستعمله تيكونوا رخاص. المهم كاينين بزاف ديال البلايص فيهم كتب مستعمله يشري. بحال دابا الواحد هاد لي بلاد هادو اللي وريتكم، وكاينين كتب اخرين. كل ما اشترى الواحد كتوبه وخدم فيهم كل ما غادي يطور اللغه الفرنسيه ديالو. والواحد يقرا القصص بحال دابا في الاول كتقرا قصص ديال لي زونفون ديال الاطفال على ما تولي عندك الفوكابيلير، على ما كتولي كتعرف الكلمات بزاف. عاوتاني قرا قصص نيفو موين، عاوتاني تبدا تقرا قصص مجهدين. يعني الواحد خصو يدير مجهود باش يتعلم اللغه الفرنسيه. وحاليا اللغه الفرنسيه راه مهمه بزاف، زعما الواحد خصو يخدمها. اغلبيه ديال الشركات في سوق الشغل تيطلبوا اللغه الفرنسيه. من غير المهم بنادم ولا شاف راسو ناقص بزاف ما بغاش يتعلم اللغه الفرنسيه يمشي شي حاجه ما فيهاش اللغه الفرنسيه في الشغل. اما زعما اللي بغى اللغه الفرنسيه المهم يخدم في هذا الكتاب. هذا واحد الكتاب زعما مزيان ممتاز يتعلم فيه بنادم مزيان القواعد. وشري كتب اخرين تا هما كي قلنا في البحيرات، في درب غلاف، في بلايص اللي تيتباعوا فيهم كتب قدام. وتا القصص ياخدو من القديم جديد ماشي مشكل. وهذا ما كان كذا ما كان. المهم الا بحال دابا شي واحد المهم هذا ما كان. ولا بحال دابا كان بحال دابا شي واحد المهم صايب شي تمرين وبغاني نصحو ليه، يخلي لي تعليق في مكان التعاليق، وغادي نشوف الوسيله كيفاش غادي نتواصل معاه. نقدر نصحح لكم التمارين ماشي مشكل، ولا كان شي وقت عندي انا نصحح لكم التمارين. وهذا ما كان. وكنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجب نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتقاصوا بالمحتوى عبر وسائل التواصل الاجتماعي. وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تبخلوش عليا بالتعاليق، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.